хочу лишь с тобой секунды до вечности. И назад хочу лишь с тобой в дальние дали с собой. И назад вот она, любовь залетая самой заветная. Ты единственная моя заветная. Без тебя единственная жизнь. Без тебя травы клонятся, будто молятся. Я склоняюсь пред тобой, будто молятся. Я склоняюсь пред тобой. И не надо мне, и не надо мне, не надо мне судьбы другой. И не надо мне судьбы другой. غولي خان ما عاد مهتم بأنه وبيقترح على أبلميد يقتلها وبيعها كجاري للأتراك ليتخلصوا منها. داريا بتوافق تحط بضاعة أبلميد بمخزن الفندق تبعها. أكيم عم يحاول يلاقي الراهبة اللي عندها طفل غير شرعي من مصطفى بيك. عصابة أكيم عم بيحاولوا يحصلوا من رومان على معلومات عن المصاري المسروقة. ماريسا بتطلب من غولي خان يعطيها آنا لتكون خادمة عندها. يلا فوتي، بدك تخدمي الخانم من اليوم. شو؟ مستحيل ما رح أخدم ابنهم. أنا مو خادمة. بس ما عندك حل تاني. بس أنت وعدتني بشي تاني. غولي خان بيك أمرني وهون ما حدا بيتجرأ يرفض له طلب. بخدم أي حدا بدكن إياه، بس ما رح أخدمها إلها. شلحيني إياها ونطفيها. ما حذرتي. طيب، أنا شايف إنك ما عاد بحاجتي يا خانم. ظبطي أمورك. ايه تماما. أنا لازم أنقذك. قومي. من مين؟ من الأتراك. ما في داعي تنقذيني من حدا. قلتان عم يستناني بتركيا وأنا بدي روح لعنده. وقفي، وطي صوتك يا غبية. ألتان موجود بالمدينة وما بده ياكي. أنا مو مصدقتك. رح ياخدوكي ويبيعوكي جارية للأتراك قبل ما تستلم المصاري حقك. مو مصدقة. رح خبر غولي خان بيك بكل شيء. غولي خان كان بده يقتلك. من حظك إنه قبل ما يتفكر بالمصاري ولقى إنه يبعتك أربح له. بدك تسمعي كلامي، مفهوم؟ شو؟ ولا الولد شي. عم يتحرك؟ لسه بكير ومانو ولد، هي بنت. وشو عرفك؟ أنا هيك بدي.
بلا هالحكي الفاضي. أنا بدي إياه يكون شو صبي. اللي جابك لعندي؟ جيت أخذ نصيحتك. لقيت ماريسا الأتراك أخدينا على القصر لعندهم. أنا كنت مفكرون أنه جبروها ولا تضل عندهم، قام قالت لي أنه راحت برغبتها. فيودور هي حياتها، وماريسا ما بتساوي إلا اللي أنا براسها. شو بدي أعمل؟ كيف بدي أحط عيوني بعيون الناس إذا أختي صارت جارية عند الأتراك؟ أكسانا احكي معها. ماريسا ما عندها حدا ينصحها، وانت رفيقتها المقربة. الناس بالضيعة بلشت تحكي، وعم يقولوا ماريسا لاحقة المصاري، بس أنا مو مصدقة اللي عم يقولوه بنوب. في مخطط براسها. وشو هو؟ من فترة عم تفكر تقتله لجولي خان. ما بتعرفيها لماريسا، لو بدها تقتله ما استنيت لها. معناها ما بعرف شو هو. بدك تاكل؟ أنا طابخة بورش. شكرا أكسانا، بس اجت على بالي فكرة. تفضلي ست أولغا، فوتي لجوا. بجنن. البيت بيطير العقل يعني عجبك ذوقي؟ كتير. بتمنى يكون مناسب لحضرتك. إيفان بروخروفيتش؟ أنت شو عم تعمل هون؟ أهلين ست أولغا، أنا هون لأني عم أخدم قبل ميت بيك. ممكن تعطيني جاكيتك لو سمحتي؟ ليش ما عندي علم بهالموضوع من قبل؟ ما عندي جواب لهالسؤال. خلص أنا بحلها، مو مشكلة. طيب شو وضع ليديا وداريا بدونك؟ عفواً، أنا بدي أطلع أرتاح شوي وبعدين بشوفك وبنحكي. مثل ما بتأمري يا خانم. تفضلي لوصلك ودلك على غرفتك ست أولغا. بتشكرك. وهلأ شو؟ تذكرت؟ ما عندي مصاري عم قل لك. حابب يتجوه وشك؟ أنا زعلان عليك، ما بقى يطلعوا فيك الصبايا. شوه له وشه شوكا، شوه له وشه. يعني معقول يكونوا المصاري معي واسكت لهلا؟ عامل لي حالك بطل. لا بطل ولا شي، واضح إنه فقير. لو كان بيعرف كان حكى من زمان. بجوز ما له علاقة أبداً. شو يعني؟ معقول نكون غلطنا بحقه؟ إذا هيك اتركه. وشو رح نعمل فيه هلا؟ ما بيصير نتركه ويخبر عنا. بهالنقطة هي معك حق. طيب شوكا، أنت تذبحه وأنا بدفنه بشي مكان. لا تواخذني، ما كان بدي توصل القصة للقتل، وبيقولوا إكرام الضيف واجب. امشي، كنت عم دور عليك. استنى، وقف دقيقة. خلوه يروح. شوكا، شو صاير؟ قلي شو صاير؟ انت لازم ترتاح. ما في وقت للراحة، لازم احمي زليخة خانم. إذا أنا ما رحموني فشو رح يعملوا معها؟ صح، معك حق. استنى شوي. بس يا رومان، ما رح تفيد زليخة بشي بهالوضع، وهي بطلت تصدقني. بيترو عم يساعدها. مين هاد بيترو؟ صديقة، وهو وعدها يلاقي المصاري. زليخة عم تقول إنه بيطلع بإيده كتير شغلات. ايه كتير منيح، وطول ما أكيد موعود ترجع المصاري رح تضلها بأمان. أما أنت صار لازم تروح لعندك لديفيا. أنت ليش دورت علي؟ كنت بدي نبهك بس ما لحقت. وشو هالمصاري اللي عم يحكوا عنها؟ قديش ممكن يطلعوا؟
لحتى عملوا فيي كل هاد؟ صدقني ما بعرف، بس شاكك بشخص يكون اخذهم. كيف زليخة بدها تضل لحالها هلا؟ الا ما نلاقي حل، امشي. بس لو منلاقي شي عرباية توصلنا، لأنه هيك رح نضل نعرج للصبح. شباب شوفوا مين اجا، فيودور. مرحبا يا رجال. أهلين فيودور. أهلين يا زعيم. أهلين زعيم. في أخبار جديدة؟ لا، فتشنا العربايات وما فيها شيء. وما لقيتوا أنا؟ أبدا. يعني وين بدها تروح؟ أكيد أخذوها الأتراك. أنا عم فكر بشغلة بخصوص هالموضوع. إذا كانت ماريسا هنيك وقاعدة عند الأتراك، معقولة أنها هنيك كمان؟ وأنا هيك خطر لي، ماريسا راحت مشان تنقذها. انتوا شو عم تحكوا؟ لك أنا وماريسا ما بيطيقوا بعضهم، شلون بدها تساعدها يعني؟ اسمعوني يا رجال، لما كنت بدي امشي مسكتني ماريسا وكان بدها تحكي شي بيني وبينها، بس أنا ما رضيت اسمع ابنه. أنا بعرف مصطفى ما رح يجبر بنت تضل بمقر السفارة إذا ما بدها هي. مصطفى هلا بتركيا، أما قولي خان عم يسرح ويمرح. اسمع، ليك شو بدي أقول لك؟ ماريسا قالت لي بلسانها إنه هي سلمت آنا للأتراك. منروح منفتش السفارة. نحن ما فينا نفتش مقر السفارة، ومضطرين نستنى لحتى يودوها على السفينة. امشوا لك. تفضل. خبروني إني بقدر فوت لعند حضرتك. ايه طبعا، تفضل ارتاح. اصلا انا كنت بدي احكي معك في شي بخص عائلتك، واللي بعرفه قديش انت هلأ مشتاق له. انتوا عم تتواصلوا شي؟ انا التقيت فيهم بحفلة مصطفى بيك. بصراحة داريا كانت متوترة شوي، وقالت لي انه عرس ليديا ويور ما لا يلتغى. ايه، وبالناقص منه. اصلا ما بيناسبها حارس الحدود. بس أبلميد عم يدير باله عليهم. هالواطي الحقير. سفرني وعم يلعب من وراي. معقول يستخدم عيلتي بشغلاته الوسخة؟ انت عن شو عم تحكي؟ لا ولا شي. إيفان، إذا أبلميد ناوي يعملهم شي مو منيح لازم نوقفه فورا. خليني أخبر مصطفى لا، ما في شي ممكن خاف منه. أبلميد بيك أنقذ حياتي وما رح أنسى له هالموقف أبدا. وهو بيكون عم يهتم بعيلتي وطلباتهم بغيابي. مثل ما بتحب. أنت بتعرف العروس اللي رح يتزوجها غولي خان؟ أنا حابة إني شوفها. فيكي تطلبي من مصطفى بيك خليه يعرفك عليها. أنا هون ولا شي وما لي حق أتدخل. لا، أنا ماني حابة أشغل مصطفى معي بهالموضوع. بدي شوف أيقول وخبرها شغلة مهمة كتير بتخص السيد غولي خان. اللي فيك تساعدني شوفها ولا ما بدك تخدمني؟ طيب رح أجرب. الشخص المسؤول عنه الروسي، رح حاول عن طريقه. شكراً لك، رح كون ممنونتك كتير. بقدر امشي هلا؟ أكيد. مينا، تعال سكر البوابة. حضرتك رح تخرب بيتي بهالطريقة قبل ميت بيك. إذا مسكت هالبضاعة عندي بتفوتني على السجن. ايه، ممكن تفوتي وممكن لا. روقي، ما في داعي تتوتري. كل عمرنا بنشتغل وما انكشفنا. عن جد؟ وبلكي على حظي مرقوا العساكر، ليكن عم بيدوروا كل الوقت بيتدخلوا بالشاردة والواردة. وانت بتعرف انه خطيب بنتي السابق هو يلي مسك ايفان، ويمكن هلأ حاطتني براسه. ايه داريا بعرف، بس ايفان صار برات السجن، معقول اتركك إلك؟ بس انا ما بدي فوت على السجن يا قبل ميت بيك.
لا يوم ولا حتى دقيقة واحدة. شو قصتك انت؟ ليش بتستبقي الاحداث؟ ولا النكد بدمكن انتو؟ لا، مو نكد قبل ميت بيك، فيك تعمل شو ما بدك، بس أنا ما رح ساعدك أبداً بأعمال مو قانونية. رح تساعديني يا خانوم، وأكثر من هيك. ولا نسيتوا الديون اللي عليكم؟ لا، ما نسينا. أنا وبنتي جاهزين لحتى نرد لك كل قرش دفعت لنا إياه بالفندق. ليش واقفين؟ خلصتوا نقل؟ خلصنا يا بيك. أنا ما دفعت ديون إيفان، بس أنا اشتريت سندات القروض ورهن البيت تبعكم. كيف؟ معقول البيت كمان كان مرهون؟ فعليا أنا هلأ المالك هون، وإذا بحطكم براسي أنت وبنتك، فهمتي شو بدي أحكي. روقي ولا تتوتري، إذا بتسمعي كلامي ما بتخافي من شي. انتبهي وخليكي حبهبة ولطيفة. أولغا سيفيليفنا، بتمنى ما تزعلي مني، بس للأسف أنا عندي شوية شغل بدي خلصه وبوعدك ما أتأخر. وكمان بطريق الرجعة رح يكون في عندي زيارة خاصة شوي، لأني من فترة منيحة ما شفت رفيق عمري الوحيد باشكورت بيك. ما بعرف إذا بتسمح لي روح معك بهي الزيارة. أنا من زمان حابة أتعرف على مرت ابنك المستقبلية. للأسف اليوم صعب علي، لأنه عندي شغل قبل الزيارة، ولازم خبرهم إنه رح تيجي معي ضيفة. اتفقنا؟ إيه. إذا بيلزمك أي شيء هذا الجرس رني، والخدم رح يجوكي فوراً ورح يعملوا أي شيء بتطلبيه منهم. شكراً إلك. خدي راحتك، ارتاحي من السفر، وبوعدك ورجيك تركيا كلها. ما تواخذيني، فكرت قبل ميت بيك هون بس تفاجأت فيكي. قبل ميت بيك طلع عنده شوية شغل، وأنا هلأ السكرتيرة الجديدة تبعه. عن جد؟ إلك زمان؟ اليوم أول يوم شغل. كتير حلو، ألف مبروك الوظيفة. اصحك تخجلي مني. بس ما تواخذيني، نسيت شو كان اسم حضرتك؟ ليديا إيفانيفنا. ايه تذكرت، ليديا. بتعرفي ما في شي بيخجل بالشغل، حتى بالنسبة لصبية حلوة مثلك. كتير حلو انك تشتغلي، احسن ما تقعدي كل الوقت تشكي من الفقر وتنطري اي عريس ما يناسب مقامك ليتزوجك. حكي حضرتك أنا متفقة معه تماماً، وبالذات إنه ما عندي خيار تاني، بس بالحقيقة أنا ما كتير بفهم بهذا الشغل وما في مين أسأله. إذا بتحبي يعني بقدر ساعدك باللي بعرفه. إيه لو سمحت، ما بدي بأول يوم بين غبية وما بفهم بهالشغل. هالأمور كتير سهلة. هاي تقارير عن صفقات تجارية وفيها مشتريات ومبيعات. معناتها شو عنا؟ مصروفات للواردات ومصروفات للخارجات بنفس الوقت، لازم ترتبيهم بجدول وتحسبي الأرباح، يعني عملية حسابية. إيه طبعاً أنا فهمانة هي الشغلة، بس هون مع الرسالة في ورقة غريبة شوي. هون مو مذكور بضاعة، محطوط بس أسماء أشخاص وفي جنبهم أسعار. الإنسان ما بيصير يكون يعني عبارة عن بضاعة، ما هيك؟ تعرفي شو؟ فعلا شغلة غريبة. برأيي هي الرسالة خليها لحالها، بعدين بنشوف شو وضعها، بلكي بكون فهمت شو عم بيصير. وفي كمان كم ورقة عنا هون. وينها؟ لحظة ليكا، هون مذكور شو البضاعة بس في إلها سعرين. شايفي هذا العمود الثاني؟ هي نسبة البائع، يعني فيك تقولي عمولته. نفس الشيء، عملية حسابية.
شكراً لحضرتك، ما كنت رح أفهم شي بدونك. ما في داعي للشكر أبداً. وإذا بتحبي بساعدك بالوراق يلي ما أنا مفهومة بالنسبة إلك وبشرح لك إياها. إيه بصراحة بكون ممنونتك. في عندي هي الورقة. تعرف، أنا رح بلش أعمل كل حساباتي. شكراً كتير لإلك، ممنونتك. إيه روحي كملي شغلك. شوفي، هذا الشغل كتير سهل، بس بده دقة. هدول عاديين، كل شي فيهم مفهوم، يعني كلهم مبيعات وحسابات بسيطة، ما في شي مثل هدنك الوراق، كتير عاديين. طيب، رح أتركك تكفي شغلك، وإذا احتجتي شي خبريني. عن جد شكراً كتير لحضرتك، أنت ما قصرت معي بنوب. تكرم عيونك. مصطفى، نورت أرض وطنك يا صديقي، نورت بيتك يا مصطفى. فرحان كتير بشوفتك يا عزيزي. تفضل تفضل تفضل. كيف كان الطريق؟ منيح كتير ورايق. طمني، كيف صحتك يا صديقي؟ صحتي عال العال، ما عم مشتكي من شي. وانت كيف صحتك؟ ايه بس ما عم نرجع شباب ختيارنا. بس بشوفتك اليوم حاسس حالي رجعت لورا 20 سنة. بس ليش واقف؟ تفضل ارتاح. من زمان عم استناك. أنا وياك لازم نتناقش بكتير أمور. قصدك بخصوص عرس الأولاد؟ إيه، ومو بس هيك بصراحة. ما بخفي عنك، في كتير إشاعات بالمدينة عن ابن حضرتك. مثل شو؟ ما بدي كرر حكي فاضي ووجع لك راسك. بالأساس أنا وأيقول مو مصدقين. في مين عم يحاول ينزع سمعتك انت وقولي خان قدام السلطان. هي الشغلة كتير قديمة. شخص بمستواي السياسي دائما حواليه إشاعات وأعداء بدهم يضروه، ولا تنسى أنه السلطان أخي، وأكيد وقت اشرح له رح يتفهم الوضع وما رح يزعل مني. ما بنصحك تستعجل بالحكي مع السلطان. شو السبب؟ أول شي لازم تعرف مين عدوك ومين صديقك بقصر السلطان، لأنك الظاهر نسيت المؤامرات اللي بتصير، يعني رح تواجه كتير خونة بمحيطك. ما عندي مانع واجه أي عدو من أعدائي طالما أنا بالسليم وما عم مغلط أبدا. شغلة وحدة أنا فيني أقول لك إياها، أنا بصفك ومستعد أفديك مصطفى. شكرا إلك صديقي، ما عندي شك بهالشي، وبعرف إنك بتدعمني. في شغلة تانية بدي أعرفها. خبرني لو سمحت، ليش العرس عم يتأجل كتير؟ هو قولي خان وأيقول بدهم ياخدوا وقتهم. قال طيب وعرفت ليش؟ ما بعرف التفاصيل صدقني. بدك تعذرني، يمكن بنتك ما بدها وخايفة تحكي. لا مو هيك القصة. أيقول كتير بتحبه لقولي خان وبدها تتزوجوا فورا، أنا متأكد من كلامي. وهذا يلي بيهمني، وكل الشغلات التانية بتمر. ليش هيك تنهدت باشكورت؟ في شي بدك تقوله محرج؟ المرة الجاية رح يكون عنا وقت نحكي فيه بأريحية، هلا ما بدي عطلك، لهيك اسمح لي. الحديث معك دائما ممتع بالنسبة إلي يا صديقي. طيب كتير هالشاي على فكرة، مثل شاي البيت.
تعودت على كل شي بتركيا، بس القهوة ما قدرت اتقبلها بنوب. عشو بحبوها؟ القهوة مشروب نسواني. العيلة عندي كتير بيشربوها، داريا وليديا. عم تشتاق لهم ما هيك؟ كيف لكان، خصوصا اني مو قدران ساعدهم بشي بنوب. ايه حالتك تعيسة. ليك اسمع فاسيلي، في صبية اجت مع مصطفى بيك وقالت لي انها حابة تحكي مع ايقول خانم. عن شو ما قالت لك؟ هي بتعرفها؟ ما بتعرفها ابدا، بس عم بتقول بدها تقلها شغلات مهمة بتوقع بخصوص قولي خان. تقدر تساعدهم يلتقوا؟ بدي اعتذر منك. إذا بيعرف بشكورت بيك بهالقصة ما رح يسكت لي، وأنا مو ناقصني مشاكل. لا تزعل. ماريسا خانو، صحيح البنت الروسية صارت عندك؟ مزبوط عندي. بس انتبهي، قبل ميد ما رح يتركها ببساطة. هو بيعمل اللي بيقول عليه جولي خان، وجولي خان أنا بقنعه. طول ما هي خادمة عندي ما حدا رح يقرب عليها. اليوم اجى شخص من عند اللي بده يشتري، عم يطالب يا اما يبعتوا البنت يا اما يدفع قبل ميد غرامة التأخير. واعدين شخص يبعتوا له أنا ودافعين رقم كبير، لهيك قبل ميد رح يعمل المستحيل ليبعتها على تركيا. فشر ما رح يطلع معه شي بالمرة. بكل الأحوال انتبهي منيح، وفكري بأي طريقة لتطلعيها من هون بأسرع وقت. هذا واحد شيطان، مشان هيك انتبهي للبنت وكمان انتبهي على حالك. بيترو، انت شو عم تعمل هون؟ كيفك؟ قبل ميت بيك من فترة قاعد هون وناطرك. عفواً، أنا طلبتك؟ جيت بدون موعد. عندي معك حديث مهم وبتوقع بهمك كتير بصراحة. من وين جبتها بيترو؟ مانو مهم. في شيء أهم من هيك. أنا هلأ بعرف كل شغلك يلي مانو قانوني، وأكيد ما رح أسكت عليه. مصطفى بيك شخص ذكي، وأكيد هو بيعرف إنه تجارة العبيد مو شغلة الروس، لأنه الأتراك سابقينهم فيها. بس بتوقع إنه ما بيخطر بباله يكون مركز هذا العمل الإجرامي هون بمقر سفارته الخاصة، وفوقها بنص هذا البيت. شو ردة فعله بس يعرف؟ قديش بدك تمن سكوتك؟ أنا شخص مو فقير أبداً، لهيك المصاري موضوع تافه وما بحكي فيه. بدي شغلة تانية. المطلوب؟ صير شريكك. وشو النسبة؟ قد بعضنا. كأنه اللي طلبته مبالغ فيه. أنا دافع ثروة لحتى تبلش هاي التجارة تطالع لي أرباحها كتيرة، وبدك يعني أعطيك النص هيك بهالسهولة؟ أنا كمان مستعد أدفع معك ومنوسع الشغل. ممكن نظبط تهريب البضاعة من روسيا على تركيا وبدون ما نواجه مشاكل. ممكن، بس هاي الشغلة مغامرة. لحتى أخذ هيك قرار مصيري لازم أكون واثق بشريكي تماماً.
بركي سلمتني. هذا الحكي مو مقبول، لأني رح حط مبالغ كبيرة. شو رأيك؟ أنا مو من صالحي سلمك للحراس، لأنه ما إلي أي مصلحة. شو قلت؟ مو مشكلة، اعتبر انه صرنا شركاء. منيح. كتير الشغل حلو وممتع مع شخص ذكي بيحسبها صح. شوف، أنا وياك صرنا شركاء، ورح غامر من أول يوم واقترح لك صفقة، وبشوف شو رح تساوي. تفضل. ما بظنها صعبة عليك، بس اتركني قلبها بعقلي ومنحكي بالتفاصيل بعدين. مثل ما بدك. يسلموا ايديك. فيك توقف؟ يلا. ها نعيما أسوشكا، كل شي جاهز. عود لحظة. مين على الباب؟ هي نحن أمي. تفضلوا. شبك ابني؟ أنا شو صاير بخير لك؟ ماما. خلص مين لا اللي تخافي. ضاربك؟ ما في شي، لا تخاف. عود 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 حبيبي. ماما مين عمل فيك هيك يا روحي؟ ماما، صارت معي مشكلة وتخانقت مع عصابة، كانوا بدهم يسرقوني، ولما فهموا أي إنه ما معي أي شي غالي ضربوني وقلعوني وعملوا فيني هيك. لك هدول المجرمين ليش ليساووا فيك هيك يا روحي؟ قم معي خليني غسل لك وعقم الجرح. ماما أنا بخير. يلا يلا انتبه قدامك. سلامتك يا روحي. فوت على مهلك. سلامة قلبك. قالتان كيف وضعك؟ وين قاعد؟ قلي. كل يوم بمكان. اها تعودت. طيب وشو عم تشتغل؟ مزبط وضعي. ايه منيح كتير. على فكرة فيك تشتغل معي. عن جد؟ تعال بنحكي برا. تحمل يا حارس الحدود، رح تصير زعيم. احكي لي شو الشغلة بسرعة. واحد أخذ مصاري مو إله. ايه لازم نلاقيهم ونرجعهم. بعد هالشغلة بقدر روح على تركيا وأنا مطمن. نلاقيهم ونرجعهم؟ برأيي ناخدهم ونتقاسمهم أحسن ما هيك. لا أوسيب، هي مو سرقة. أنا عن جد بدي كل شي يكون بالعدل. ايه فهمت. شو رح تساعدني؟ بتعرف شغلة؟ رح أساعدك بدون مقابل. يعني شو، متفقين؟ متفقين. انت شلون بتسمحي لبيترو يفتش بورائي؟ بسببك كشف كل اسراري. كنت مو فهمانة أي شي من الأوراق. شو؟ لهيك شو يلي مو مفهوم بالنسبة إلك؟ كل الأوراق كان فيها بضاعة، فجأة طلع معي أسماء وفكرت حالي مخربطة ومو فهمانة شي وما عرفت شو أعمل. بحياتك ما رح تفهمي شغلنا بنوب. ليش ما رح أفهمه؟ لأنه ما في مخ براسك، إذا بتضلك هيك رح تورطينا، ما لازم تكوني هون. بتعرفي شو؟ انت عملتي لي مشكلة كبيرة بتجارتي. لو انك بتركيا كنا حبسناكي من زمان. وليش لا تحبسوني؟ لانك سرقتيني وروحتي رزقة فيها مصاري. كيف طيب؟ يعني كيف أنا سرقتك؟ لانه بسببك وبسبب هالورقة تحملت خسائر مو طبيعية. شلون بدي اعوضها؟ إيه بس ما معي مصاري. وعم بتقول المبلغ كبير. معناتها بتعوضيني بأي طريقة. كيف رح أعوضك؟ بعدين بنحكي فيها.
إلي لبرا. أولغا سيفيليفنا، أنا بعرفك حساسة ودقيقة بكل شيء له علاقة بالثقافة ومهتمة بالفن والجمال، ومتأكد تماماً بأنه التجول بمدينتنا رح يعطيكي أحاسيس وطاقة إيجابية، ورح تكوني مستمتعة بحضارتنا. ومو بعيدة تقولي لي مصطفى بدي استقر هون، لأنه فعلاً يلي رح تشوفيه بيشبه روحك ومصنوع بحب. أنا متحمسة وحابة أتعرف على هالبلد. بدي أعتذر منك، أنا بكرة ما رح أقدر رافقك، رح كون طول النهار مشغول بكم قصة. مم. يعني التحضيرات للعرس عندكم بتاخد كل هالوقت؟ كيف ماشية الأمور؟ والعروس شو وضعها؟ على حد علمي إنه كل شيء تمام، ما في أي شيء شاغل بالي. وعلى فكرة أنا بكرة رح كون مشغول بأمور تانية غير العرس. مفهوم. مصطفى بيك، فيني آخذ إيفان بروخروفيتش ليكون معي مرافق؟ لحتى ما أتجول لحالي بالمدينة. يكون مرافقك؟ إيه تكرمي. مين بهالليل؟ سيد أبلميد. شو بدك؟ بعتوني على تركيا بسرعة لو سمحتوا. مو أنت وعدتني؟ ايه وعدتك، بس الشغلة بتاخد وقت، وانتي قلتي مستعدة تستني. أنا مستعدة استنى، بس هلأ اجت ماريسا وأنا ما بدي أخدمها بنوب. أنت فهمان إنها قصداً طلبت إني أخدمها؟ يلي عملته بس لحتى ما أروح لعند ألتان. ساعدني لو سمحت، بدي روح. فهمان عليكي، بس مع الأسف مو طالع بإيدي شي عنها. انتي بتعرفي إنه الأمر من غولي خان بيك، هو يلي طلب ابعتك تخدمي ماريسا، وأنا ما بقدر أعمل شي، بس بيلتقى حل إذا بتساعديني. طيب كيف؟ عادي عادي، لازم تعملي شي تخلي ماريسا تقلعك من عندها. عم تفهمي؟ بتوقع فهمت عليك. إلي غولي خان، هلأ صحيح بتركيا المرة ما لها أي حقوق ببيتها؟ كيف يعني؟ ما فهمت. يعني مثلاً إذا المرة فجأة بطلت تعجب زوجها، بيقدر يعمل فيها شو ما بده، وممكن يقتلها. حكي فاضي. هذا الحكي كان من 100 سنة، بس هلأ المرأة عندها حماية وأخذ كل حقوقها على أكمل وجه. والجواري لساتهم لهلأ موجودين، ما هيك؟ وانت إذا بدك كل يوم بتكون مع جارية شكل. شو هالمعرفة الواسعة؟ هذا الحكي صحيح. مو حلو، هيك المرة ما بتاخد حقوقها. إذا الرجل حب وحدة رح يكتفي فيها. يعني بدك تقنعني إنه النسوان بيروحوا على الحرم لك برغبتهم وبيستنوا الزوج يتذكر وجودهم؟ إيه، النسوان الأتراك بيصبروا كتير، بس كمان في الزوجة المفضلة هي يلي بتحكم كل الحرم لك. وإذا الزوج كان بمنصب عالي، زوجته بيكون لها تأثير كبير على العيلة كلها، حتى على أمور الدولة، وهي بتقرر مين يتعاقب ومين ينعفى عنه. بالمناسبة ماريسا، أنت بتعرفي إنك عم تحكي مع ولي العهد؟ ولي العهد؟ إيه، السلطان ما عنده أولاد،
وأنا ابن أخوه الوحيد، والزوجة المفضلة لوريث السلطان رح تكون مو بس ست بالقصر، رح تحكم كل البلد. ومين هي زوجتك المفضلة؟ قريبا رح تعرفي. هذا هو بيت السيد باشكورت. أنا ما فيني وصل غير لهون لأنه ممنوع فوت لجوا. وليش الخادم الروسي ما قبل يساعدك؟ على الأغلب خاف يخسر شغله. اسمح لي. ليش هيك؟ اللي بعرفه إنه هن ما بيفتحوا لحدا بدون دعوة. ست أولغا، خلينا نكمل جولتنا لأنه مصطفى بيك رح يسألني وين أخذتك اليوم. طيب ماشي منروح، بس في شغلة لازم أعملها. مثل ما بتعرف أنا تعيسة بحياتي، بس بحب ساعد الناس. شو؟ ولا شيء، خلينا نروح نتفرج على المدينة. طيب ماشي. بتشكرك. وقف. امشي.